معانا الباشمهندس احمد طبعا يقول لنا رايه في المطبخ وفي التزامنا معاه وكل التفاصيل يحكي لنا بقى هو. السلام عليكم. في الاول انا من اول ما شفت انا عرفت الباشمهندس سلامه من عن طريق النت. بصراحه من اول ما شفت الشغل بتاعه، الشغل كله محترم جدا، وكنت متوقع انه يطلع لي الشغل احسن ما انا شفت التصميم والفيديوهات اللي شفتها قبل كده يعني. والحمد لله المطبخ زي ما انتم شايفين حاجه جميله وربنا يبارك له، حاجه كويسه جدا. بالنسبه للمواعيد، والله هو المواعيد اللي اتفقنا عليها في الاول هو اللي التزم بيها معايا، والحمد لله الحاجه طلعت احسن ما كنت انا اتوقع، الحمد لله. ده احنا مبسوطين وبنشكر قوي ان احنا الباشمهندس اسعدناك سلامة والله. وتعرفنا عليه الله يسلمك. ومتشكرين جدا. حبيبي يا حبيبي يا هندسة.